عاملين ايه يا شباب؟ حلقة جديدة من حلقتنا النهاردة هنتكلم فيها عن ماتش الأهلي والعين الإماراتي. ألف مليون مبروك لجمهور النادي الأهلي بفوز الأهلي على العين الإماراتي بثلاث أهداف. طبعا هتكلم عن الماتش، بس قبل ما نتكلم عن الماتش محتاجين ندعي لإخواتنا في فلسطين. اللهم انصر إخواتنا في فلسطين وارحمهم يا رب العالمين. اللهم انصر أهلنا في السودان وفي لبنان وفي سوريا، واللهم طبعا ينصرنا على اللي ما يتسموش. الحلقة النهاردة هتتكلم عن ماتش العين الإماراتي والأهلي. الماتش كولر أداره بشكل كويس جدا جدا. قدرنا إن احنا نحقق فوز كبير على نادي العين الإماراتي. عايز أشيد باللعيبة كلها، عايز أشيد بالشناوي، عايز أشيد باللعيبة كلها. هنتكلم عن بعض الثغرات أو بعض المشاكل اللي كانت موجودة في الأهلي في الماتش ده، وفي حاجات كده هنتكلم فيها، حاجات أنا خدت بالي منها في الملعب. اول حاجه طبعا حابب اشيد بيها يحيى عطية الله. يحيى عطية الله كان لعيب جامد جدا جدا، وكان عامل ماتش عالمي. لعيب سريع، لعيب عمل عرضيات، بيعمل عرضيات كويسه جدا جدا. اتمنى ان هو يكون موجود معانا في النادي الاهلي. طبعا حابب اتكلم عن رامي ربيعه وياسر. رامي ربيعه وياسر كانوا عاملين ماتش كويس جدا، وكانوا مسترجلين جدا جدا في الملعب. ما كانوش احسن حاجة دفاعيا، كان شايفين ان في مشاكل لسه عندهم، بس برضو مستواهم شغال، يعني مستوى كويس. حابب اتكلم برضو عن اكرم توفيق. اكرم توفيق برضو لسه عنده مشاكل في الناحية الهجومية، بان هو لما بيطلع قدام او بيزيد قدام مع اللعيبة بيعمل برضو العرضيات اللي احنا شفناها. عرضيات شايف انها طبعا يوسلس، عرضيات ملهاش اي فايدة، ما بتعملش اي حاجة. بس كان أداؤه كويس جدا دفاعيا، كان بيقطع كور كتير وكان بيعمل احتكاك كتير جدا. كان كمان مسيطر في الناحية اللي على اليمين. أكرم توفيق في الناحية اليمين بكباك يمين دفاعيا بسم الله ما شاء الله عليه، بيعمل شغل كويس جدا جدا جدا. لكن عنده مشكلة في حتة الاستلام والتسلم، عنده مشكلة في حتة رفع العرضيات. فالباك اليمين كزيادة هجوميا اللي انت احتاجته ان هو يزيد هجوميا، واللي انا شايفه طبعا وجهة نظري ان كولر بيتصرف في النقطة دي ان هو بيحتاجه دايما في الناحية الدفاعية. اما بالنسبه عن مروان عطيه نفس المستوى اللي بيقدمه كل يوم بسم الله ما شاء الله عليه. مروان عطيه من احسن اللعيبه اللي موجوده. مروان عطيه في الاستلام والتسلم حلو جدا. مروان عطيه لما بيزيد وبيطلع قدام بيعمل شغل كويس جدا جدا، بيزيد احيانا جوه ال 18، وبيقدر ان هو برضو بيعمل تمريرات جيده جدا، تمريرات حاسمه. ان هو احيانا ما بياخدش باله او ما بيرفعش عينه في اللعيب اللي بيقدر ان هو يفتح المساحات، فاحيانا اللعيب بيسحبه، يعني معنى ايه، بيسرقه في الناحيه دي. لكن مروان لما بيكون فايق بيعمل شغل عالي جدا جدا. امام عاشور كان مستواه حدا ما جيد، لكن عمل اداء كبير جدا عن الاداء اللي كنا بنشوفه في اول سيزون في البطوله اللي احنا لعبناها في السوبر الافريقي والسوبر المصري. طبعا السولية لا خلاف عليه، السولية هيفضل طول عمره السولية اللي واقف على رجله، اللي بيقدر ان هو يطلع بالكوره قدام، بيقدر ان هو بيعمل خطوره كبيره جدا على الجون، سواء من ناحيه التمريرات او التسديدات. طبعا قفشه مش حابب اتكلم عليه، لان قفشه يعني لسه برضو ما جابش مستواه، مش شايفين قفشه بتاع زمان. قفشه اللي لما بينزل بيعمل فارق في الملعب. قفشه اللي دايما لما بينزل مستواه ابتدى يهبط كتير جدا بعد ماتش القاضيه. احيانا مستواه متذبذب او مضطرب، بيطلع احيانا الكيرف بتاعه بيعلى، وبعد ما بيعلى الكيرف بتاعه بينزل تاني. طبعا دي حاجه ممكن يتسال فيها كولر، محتاجين نعرف هو ليه قفشه ما بيكونش موجود في الملعب اساسي، ليه مخليه على الدكه ودايما بيعتمد على امام عاشور بس. طبعا لو اتكلمنا عن التلت الهجومي هنتكلم طبعا عن هنتكلم عن حسين الشحات، هنتكلم عن طاهر. حابب اشيد بطاهر. طاهر بسم الله ما شاء الله ابتدى كيرفو يعلى. انا خلال الفترات اللي فاتت كنت منتقد طاهر كتير جدا، لان طاهر ما كانش اللعيب اللي انا كنت بشوف منه الحته ان انا عايز العب وعايز اثبت للجمهور. كان في لقطه لطاهر ما كنتش شايفها حلوه جدا في ماتش من الماتشات، ساعه لما جاب اجوان وراح عمل لنا هوس والكلام ده كله، كلنا طلعنا انتقدناه وقلنا هوس ايه، انت بتتكلم في جون وضيعت ضربة جزاء. اما كريستيانو رونالدو يعمل ايه اللي لما بيضيع بطولة الدنيا بتتقلب عليه وبيزعل والجمهور بينتقده، وبيطلع في الاخر كريستيانو بيجي الماتش اللي بعديه بيقلب الدنيا.
فطبعا حابب برضو اشيد بيه. الماتش اللي فات كان عامل ماتش خرافي، لعيب حرفيا بيموت نفسه في الملعب كجري، كأن هو طبعا بيستغل المساحات. طاهر ابتدى الكيرف بتاعه واتمنى ان طبعا مستواه يفضل زي ما هو ثابت. ما اتمناش طبعا مستواه ينزل الماتشين اللي فاتوا دول او خلال الثلاث ماتشات اللي لعبهم. حسين الشحات لسه ما جابش مستواه، حسين الشحات لسه برضه مستواه متذبذب، حسين الشحات لسه عنده مشاكل. حسين الشحات الموسم اللي فات كان عامل موسم خرافي في الناحية الهجومية، كنا بنشوف منه عرضيات جيدة جدا، كنا بنشوف منه طبعا حتة في الواحد على واحد لما بيسرق المدافع وبيسرق الباك اللي وراه وبيقدر ان هو يقطم ويدخل لجوه. ما بقتش اشوف الكلام ده من حسين الشحات، ربما ممكن يكون مش موفق. طبعا لسه هنشوف بقية السيزون حسين الشحات هيعمل ايه. اما بالنسبة لوسام، انا حابب اشيد بوسام. وسام من احسن اللعيبه او الصفقه الناجحه اللي جت النادي الاهلي خلال الفترات اللي فاتت، واحنا كنا بندور على مهاجم وعاملين نصيح وعاملين نقول مهاجم يا خطيب. وسام يعني في حته الضغط، لو حد خد باله لما دفاع العين كان بيغلط كتير، كان متعمد كولر انه يحطه في الناحيه دي اللي هو في الضغط جيد، وبيقدر ان هو يستغل الثغرات او يستغل الاخطاء بتاعه الدفاع، وقدر ان هو يعمل ده ويسجل هدف. لو كلنا خدنا بالنا ساعة لما المدافع غلط وخد هو وسام استغل الغلطة دي وراح حطها في الجون بكل سلاسة. ده طبعا من مميزات المهاجم اللي انا ما كنتش شايفها على الفترات اللي فاتت، ان هو يقدر يستغل الاخطاء الدفاعية. فطبعا بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، وسام كان عامل شغل كويس وشغل احسن بكتير. انا عايز طبعا احمل يعني اعاتب شويه، مع اعاتب رضا سليم واعاتب بيرسي تاو. طبعا انت محسوبه على كنادي اهلي ان انت محترف، فعيب ان انا اجيبك محترف وبتقبض ملايين الدولارات وفي الاخر الاقيك ما بتلعبش، واتنين مصريين هما اللي بيلعبوا بيلعبوا عليك وهما بيبقوا اساسي في الملعب. فين مستواك؟ انا جايبك عندي محترف وبتاخد فلوس، انت مش موظف، انت لعيب محترف، مفترض ان احنا نشوف منك اداء، مفترض ان احنا نشوف منك حاجة احسن من كده. بس مستغرب من حتة كولر ان هما ما بينزلوش، معنى ان كولر ما بيعتمدش عليك معنى ان انت عندك مشاكل. يعني كلنا شفنا رضا سليم في ماتش الزمالك، ماتش الزمالك لما كان بيلعبه كان بيدافع كويس وكان بيعمل كل حاجه وكان بيستموت عشان خاطر يقدر ان هو يهدف ويقدر يجيب اجوان. ورضا سليم عشان خاطر يدخل في المود محتاجين ان الراجل يكون موجود اساسي ويبتدي يلعب اول 10 دقايق عشان يحس ان انا خلاص انا الكوره معايا وانا اللي بتصرف فيها، او معنى صح ان انا عندي الحريه ان انا اعمل كل حاجه في الملعب. فكولر مش عايز دي، كولر عايز اللعيب اللي ينزل يبقى فايق من اول دقيقه لحد اخر دقيقه. انا ما بشوفش الكلام ده في رضا سليم. رضا سليم اللي هو بيستغل المساحات، رضا سليم اللي هو كنا بنشوفه في النادي اللي جاي منه النادي المغربي، كنا دايما بنستغرب من ادائه، كان اداء مرعب. النهارده جه النادي الاهلي ما بيلعبش كتير، بس معنى ان انت ما بتلعبش كتير معنى ان انت مقصر في حاجه، والا كولر ما كانش طبعا خلى حسين الشحات او خلى طبعا شايف ان دي حاجه محتاجه الرد، محتاجين نعرف ايه سبب عدم مشاركه بيرسي تاو ورضا سليم خلال الفترات اللي فاتت. هل كولر بيعمل ده عشان خاطر يبقى في تحدي ما بين اللعيبه دي، عشان خاطر عايزهم يثبتوا ان هم على قدر المسؤوليه وهم بيستحقوا المكان ده؟ ربما، معرفش. طبعا حابب كمان اشيد بلقطة محمد الشناوي في المراسم التتويج لما طلب الخطيب ان هو يرفع الكاس. بصراحة لقطة جميلة جدا من محمد الشناوي، قائد. محمد الشناوي مهما كان هيفضل محمد الشناوي، مهما كان حتى اسلوبه او اداؤه في الملعب ما كانش احسن حاجة، هيفضل طول عمره هو حارس مصر الاول. في وجهة نظري ان طبعا الشناوي شال الاهلي على فترات كبير وما زال لحد النهارده الشناوي موجود في المنتخب وبيلعب اساسي. طبعا محتاج اتكلم عن كابتن محمد رمضان. كابتن محمد رمضان اللي هو من ساعه ما ابتدى يتولى المنصب اللي موجود فيه حاليا ابتدى ان هو يفوق اللعيبه كانت بتاثر في الملعب، حتى لما خدنا بالنا في بطوله السوبر الافريقي وكنا شايفين ده من لما شاف موقف ما عجبوش من كهربا، بان هو ابتدى ان هو بيتعامل في النادي الاهلي معامله ان انا بعمل اللي انا عايزه طالما انا ما بلعبش وطالما انا مش بيعتمد عليا. فاضطر طبعا محمد رمضان ان هو يوقع عليه العقوبه
بمليون جنيه وان هو رجعه القاهره. وبعد كده طبعا لما اللعيبه اتدخلت وقالت لا، احنا محتاجين نحل المشكله دي ومحتاجين ان العقوبه تتخفض، قال لو انتوا عايزين نخفض العقوبه هاتولي السوبر، هاتولي البطوله، ساعتها هقدر اخفض العقوبه. طبعا محمد رمضان كانت لقطه جميله جدا ولقطه ذكيه جدا، بانه قدر ان هو يشد على اللعيبه، قدر يعرفهم ان انت امتى هتتحاسب وامتى لما تتعوج عليا هعمل ده معاك. هو وصل الرساله دي لكل اللعيبه من خلال موقف واحد من لعيب موجود في الفرقه، ودي حركه ذكيه جدا من كابتن محمد رمضان، عايز اشيد بيها طبعا. طبعا في اللقطة دي طبعا او في الوقت ده ابتدى طبعا محمد رمضان بعد بطولة السوبر المصري ان هو يرجع كهربا تاني للملعب، وخفض العقوبة بدل ما تبقى مليون جنيه خلاها نص مليون. في كلام اتقال ان كان في جلسة ما بين كابتن محمد رمضان وكولر، وطبعا عاتب كهربا كولر وقال له ان انا ما بلعبش وانت ما بتعتمدش عليا وكنت بتمرن كتير. ابتديت لما ابتدى وسام يبقى رقم واحد عندك كنت بتمرن وكنت بعمل عليا عشان ابقى رقم اتنين، وده ما شفتوش. وبرضه ابتديت ابقى رقم 3 في عز ما كان موجود طاهر. انا بعمل اللي عليا، بس مهما كان انا بعتذر لك عن الموقف، واتمنى ان احنا يعني من ضمن حساباتك. ما عنديش فكرة هل كولر هيعتمد على ده، هيعتمد على كهربا، بس معنى ان هو طلب ان كهربا وافق على ان هو يعفى عنه، خلاص مفيش مشكلة. معنى كده ان طبعا الفترة الجاية هنشوف كهربا كتير في الملعب. طبعا حابب اتكلم عن موضوع كبير طبعا كنا مأجلينه، موضوع الثلاثي دونجا وشلبي وعبد الواحد السيد. كلنا سمعنا الاخبار النهارده ان الثلاثي تم الافراج عنهم، وده طبعا انا شايف ان هو فرح، يعني خبر مفرح جدا. بس في حاجه، في رسائل ابتدت تتوجه لي بان انا شمتان في اللي حصل او شمتان في اللعيبه. انا مش شمتان في اللعيبه، انا عمري ما فكرت ان انا اشمت في حد. اللي حصل ده كان المفروض يكون في رد عليه. طالما انت عندك مبدأ، والمبدأ ده بالنسبه لك مبدأ ثابت، فما تجيش النهارده تغير مبدأك. بمعنى كلنا شفنا اللي حصل من حسين الشحات والشيبي. لما حسين الشحات غلط احنا طلعنا كاهلاويه وقلنا لا، اللي عمله حسين الشحات ما يصحش، وان حسين الشحات لازم يتعاقب. حسين الشحات اتعاقب، بس بعد ما اتعاقب انت طلعت وان ازاي ان العيب يسب الدين للعيب في الملعب، وان العيب يضرب لعيب في الملعب لازم يتعاقب، لازم يتعاقب عقوبه كبيره، واللي عاقبه العقوبه الكبيره طبعا هو النادي الاهلي. بصراحه ربنا انا طبعا الحمد لله ان اللعيبه طلعت من هناك، والحمد لله طبعا هم رجعوا مصر بالسلامه. هعمل فيديو جديد عن العقوبات اللي تمت على نادي الزمالك، لان طبعا كلنا شفنا العقوبات اللي تمت على نادي الزمالك ايه هي. طبعا في اخبار هتكون موجودة في اليوم ده، طبعا كلها هيبقى فيها دليل مادي عليها، لان طبعا في ناس بتتكلم كتير بتقول ان العقوبة اللي انت بتتكلم فيها دي ما بتتنفذش على النادي الاهلي. يعني عمرنا ما شفنا عقوبات زي دي على النادي الاهلي، والنادي الاهلي ليه يد جوه الاتحاد الافريقي هو اللي بيساعده. لا، الكلام ده مش صح. انا في عقوبات تمت عليا، والفيديو الجاي هثبت لكم الكلام ده، وعقوبات مش عادية ومش مبالغ عادية. انتوا بتتكلموا في 300,000 دولار، هثبت لكم الفيديو الجاي ان في تم معاقبة النادي الاهلي يعني ب 240,000 دولار. اتمنى طبعا ان شاء الله ربنا يكرمنا في الماتشات اللي جايه، طبعا اداء جيد في البطوله دي، لان انا شايف ان الاهلي قادر ان هو يوصل نهائي في البطوله دي. الاهلي مش قليل، الاهلي انا شايف ان هو حاليا قوي جدا في البطوله دي. طبعا كنا في صفقات، كنا محتاجين صفقات، وهنتكلم عن الصفقات الفيديو اللي جاي. طبعا لحد هنا خلصت حلقتنا النهارده، وهيبقى في ان شاء الله حلقه جديده. اتمنى بس من اخواتي وحبايبي ان هم يعملوا سبسكرايب ولايك للفيديو، ويفعلوا زر الجرس عشان يوصل لهم كل جديد. سلام عليكم.